بتسجل تمام يا مستر احمد؟ يس. الله يرضى عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا هلا بيك يا أخي، والله لك وحشة يا شيخ. والله وانت كمان يا ريس. والله لك وحشة يا شيخ. يا جماعة النهاردة يعني تقريبا معظم المحاضرة الناس اللي هتتكلم، فاللي مش هيظهر معانا ويتكلم المحاضرة بتتسجل وهتنزل لحضرتك، فغير مسموح نهائي ان حضرتك ما تكونش واضح وقاعد وبتسمع معانا. فممكن حضرتك تعتذر لو انت وراك حاجة او الظروف حواليك ما تسمحش. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. شفت لو حد عندي على البروفايل الشخصي انا لسه مشير بوست كنت انا بكلمك عليه من شهرين تقريبا، او كنت لفت نظرك ليه قبل كده. هل انت عندك الجرأة انك تكتب على صفحتك الشخصية انا عندي المهارات كذا وكذا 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 وبقدر اعمل كذا وكذا وكذا وابحث عن فرصة عمل مناسبة؟ هل تقدر تعمل كده؟ اصل انت يوم ما تعمل كده مفيش اي مبرر لاي حد من احبابك واصحابك وقرايبك انه يشيرهولك. فانت حضرتك بتعرض العمل بتاعك، يعني نخرج بره دايرة الخجل دي. الناس هتشوفني ازاي انا قليل، انا بدور على شغل بالطريقة دي، انا ما حدش هيفيدك في حاجة، ما حدش هيفيدك، ما تعرفش الفرص هتجيلك من فين. بس هي الفكرة يا دكتور حسين مش كده بالظبط. قول. ان معظم الناس يلا بيوصلوا ده حاجة، وان انت تعرض على صفحتك ان انت مؤهلاتك كذا وعايز تشتغل في كذا وكذا وكذا وكذا، ده ممكن يصيبك بالضرر في المكان اللي انت فيه حاليا. واحنا في مصر طبعا عندنا العقليات دي. مع السلامة بقى. انا بص عندي كذا رد هنا في المنطقة دي. ويفوز بالملذات كل مغامر. ما هو بص يا فندم، بص، يبدأ النمو مع توقف الأعذار. يبدأ النمو مع توقف. هتقول لي بس هقول لك يبقى مش بتاعتك، دور على غيرها، دور على غيرها. فعلى المسرح، على المسرح انت مصدق نفسك، على المسرح انت مصدق امكانياتك، على المسرح انت عارف انت تقدر تقدم ايه، على المسرح انت بتدور على فرصة مناسبة للمؤهلات بتاعتك على المسرح. اقفل عندك الصوت يا مستر محمد. ما انا قلت لك ايه، هي لو وصلت انك بتعرض خدماتك على الكشك اللي عندكم، على الناصية، على الفرن، على صاحب السوبر ماركت اللي انت اتعرفت عليه، دردشة في دردشة في دردشة في دردشة، طب اتأمن لك، امسك استلم. ما انت هتمارس فين انت؟ بص يا فندم، بص، الثقة بتيجي من قلة التناقضات، وقلة التناقضات بتيجي من كثرة الممارسة. كل ما هتمارس هتخطأ، فهتصحح الانحراف، فالمرة اللي بعديها الأخطاء هتقل. فأنت ما مارستش أو ما لقيتش مجال للممارسة. أنا قلت يا جماعة رجاء غير مقبول قفل الكاميرات، غير مقبول. فحضرتك كون انت موجود ولسه قافل الكاميرا وما قلتلناش مساء الخير ولا السلام عليكم ولا عندي معلش مشكله في الكاميرا. طب يبقى في ايه؟ طب يا استاذ احمد واستاذ عمر، طب ما الناس قاعده اهي في اماكن ولوكيشنز ولا كاننا في استوديوهات يا جماعه. ايه المشكله معانا؟ الله يبارك لكم. 13 واحد قافلين الكاميرا ولا فاتحينها؟ فاتحينها حظكم بقى اللي انا مش شايفكم عشان الشاشه اتملت.
بتوحشنا يا دكتور. الله، وانا بوحشك لما بتفتح الكاميرا. طب وانت كنت قافلها يا اخي؟ ما انت وحشتني برضو يا اخي. هتمارس بقى ولا مش هتمارس؟ ما شمان اتعلمت انت وحسبت وشفت. طب ما اديني امثله عمليه، مثال عشان احل عليه يا راجل انت، يا راجل. اديك احمد كون منشأة وبعنا واشترينا وتاجرنا. انت هتمارس نطاق اضيق من العمليات اللي انت اتعلمتها دي لما تيجي تمارس لاول مره، وهتكبر وتوسع وتحسن فلازم تمارس، لازم تمارس. انا ممكن الواحد يوصل للدرجه انه بيمسك منشأة يقول لها انت السنه الجايه هتعملي ايه والسنه اللي بعديها هتعملي ايه، من الخبره، من كثره الممارسه. انا بحب المحاسبه جدا، وبحب الماليه جدا، وبشوف اثارهم على المشروعات وعلى نتيجه اعمالهم وعلى حسن استغلال واستثمار اموالهم، وحاسس باهميه مهنتي، وبنقل الاحساس ده لاي حد بيتعامل معايا، متدرب او عميل او صاحب منشأة او زميل او ابني حتى. انا حاسس باهميه العلم ده واثره عشان مارسته وشفت لما اتظبطت ظهر ايه، فعملنا ايه، فوسعنا ازاي. مارست فشفت. فدايما انا بأحث حضرتك على امتهان المحاسبة كمهنة وليس كوظيفة، انك رايح الساعة كذا وهتمشي الساعة كذا وعلى قد فلوسهم. لو ما قدامكش فرصة تانية ذهبية انك تبدع وتطور في مهنتك غير في الوظيفة اللي انت بتاكل منها عيش، لعل وعسى يقدروا، ممكن يقدروا. طب لو ما قدروش ابقى انا قدرت نفسي وما اهدرتش وقتي على الفاضي. نو هارد فيلينجز، مش عشان انا ما بحبهمش فانا بشتغل على قد فلوسهم فانا طب ماشي، هحلل لك القرشين دول، ماشي. طب مارست في حتة تانية؟ طب امال انت هتنمو ازاي؟ انت مستني حد يجي يشيلك بالجروف؟ مستني حد يجي يشدك يقول لك تعالى انت اخدت كورس واتعلمت وعندك معلومات، طب يلا تعالى هوظفك هنا. طب انت مستني ايه عشان تمارس؟ فعلم بدون ممارسه حقيقيه. ممكن انت تكون بتتعلم مني حاجات تحسنك، ده انت تخش في جبل يا راجل، ده انت تخش تسيطر على منشأة، تيجي تمارس مهاراتك الشخصيه وقدراتك العلميه والمهنيه، ما تمكنكش غير اللي انت تمسك اريا اصغر شويه، ما تمسكها، ما تبدع فيها، ما تجيب اخرها، ما تشوف مشاكلها، ما تحلها. ولما يبقى الموضوع روتيني بالنسبه لك من يا جماعه القصه كلها في منهجيه التفكير. انت بتفكر ازاي؟ يعني وانت بتشتغل انت بتفكر ازاي تبذل اقل وقت وجهد وطاقه انك توصل لنفس النتائج عشان توفر وقت سعادتك وتعرف تستثمره في نفسك تاني وفي الوظيفه دي تاني وفي المهنه دي تاني. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وخد اريا جنبها، امال هتكبر ازاي؟ الانضباط في ممارستك لعملك وامتهانك ليه اهم بكتير جدا من المهارات. والله المهارات هتيجي بعدين. انا يعني لا اخفيك سرا ان انا ما كنتش ماهر حتى في فترة دراستي غير في حاجة واحدة بس، قدرتي على توصيل معلومة بس. لكن ما كانش عندي علم، ولا كنت دارس، ولا كنت قاري،
ولا كنت، فمارست توصيل المعلومة، مارست قدرتي على توصيل معلومة بس. والعلم جه بعدين، وذاكرت بعدين فايه المنطقة اللي انت ماهر فيها؟ العب بيها وامتهنها، وواحدة واحدة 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 الدنيا بقى هتبدأ توسع. بس يلا يلا بجد، يعني يلا، مفيش اي مبرر ان احنا نكون واقفين مكاننا. انا مش تنمية بشرية هنا، انا بقول لك قدم ببلاش. قدم. لو ما وصلتش لدرجة ان حد يثق فيك انك تقدم ببلاش، فتيجي تقول لي انا استاهل اكتر بس محدش بيقدر، مش هسمعك. مفيش حد وثق فيك انك تقدم ببلاش، فانت مين بقى؟ قدم ببلاش، قدم ببلاش، وخد خبرة، وافهم مناطق جديدة ومشاكل جديدة وطرق لحلها ومنهجية كاملة للتفكير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. ويوم ما تحس ان اللي انت بتقدمه ببلاش ليه فاليو، شايفها ليه تقدير، انت شايفه، بقيت لما بتتأخر بيطلب منك، لا تعالى، ما هو ده ما كانش إلزام عليا حتى لو كان في وظيفتي. انت ازاي ما قدرتوش الفترة اللي فاتت دي كلها وجيت حسبتني وقلت لي ده بكام؟ لكن طول ما تقلكش ده بكام فانت لسه. التأخير يعلمنا الصبر مش فشل. تأخرت سنة واتنين وتلاتة وعشرة يبقى عن 30 سنة، يقول يعني أنا استنى 10 سنين لما أوصل 40؟ ما أنت هتوصلهم ومش هتكون عملت حاجة، وهتقول يا ريتني كنت ابتديت. أنت أناني لنفسك دلوقتي ومش قادر تضحي لوضعك وشكلك وحياتك بعدين، بعد 10 سنين، بعد 20 سنة، مش حاطط حياتك دي في حساباتك. ضحي لها شوية، ضحي لها شوية، حطها في حساباتك. فده مش هسميه فشل، مش هسميه فشل، هسميه ايه؟ تأخير. وهسميه ايه؟ اتعلمت منه الصبر. اصل هي ممكن تهك فجأة، هي تفضل مفيش وتهك معاك فجأة خلاص تبص تلاقي نفسك بتقدم قيمة زي غيري هتركن. لو المنظمة فعلا اللي انا بنتسب اليها حست اللي انا عبء عليها وشايف نفسي على الفاضي، واحيانا بقى بتبقى فيه يعني عدم نظافة من بعض الموظفين القدام انه يعتمد على اهمية وجوده باشياء غير موضوعية، زي بعترة البيانات وقدرته الوحيد على ان هو يلمها، معرفته ببعض المعلومات المتعلقة بالشركة، ان انا عارف معلومات عن العملاء او عارف معلومات عن الموردين او عارف وانا لو مشيت هتتهد، وابقى انا باخد ابتزاز. حضرتك في موظفين بتبتز الناس اللي شغالة معاها، ابقى باخد ابتزاز عشان انا مسيطر على منطقة معلومات معينة. انت مش هتحترم نفسك ولا هتصدق نفسك. وده بيحصل وكتير. خلاص بنلاقي ان موظفين او ناس بتدير اعمال رابطة صاحب الشغل. ما هو خلاص، لا حضرتك انت جاي هنا دخلك اللي بتاخده مني نتيجة عملك التابع ليا، انا معلوماتك دي كلها بتاعتي، فانت قدام ربنا سبحانه وتعالى مسؤول انك تسلمهاني على اكمل وجه. ولو قلت لك سلم للاستاذ، فالاستاذ اللي بعدك يستلم ويقوم بدورك زي ما انت، دي الامانة. ما هو غير كده ابقى انا مش نظيف، ابقى انا مشيت وستات تتهد، ابقى انا مشيت وقاعد بتفرج بقى ايه. ما انت مش هتكسب يا ابني في حياتك.
بتقعد بقى في منطقه راحه خلاص، لانك بتاخد اجر انت ما بتقدمش بيه، وخلاص روتين بقى وخلاص. والراحه سجن، سجن، هتتسجن قسما بالله. لو انت بتاخد اجر اكبر من القيمه اللي انت بتقدمها اتسجنت. انت اتسجنت كده. انت خلاص هتبقى قاعد طول الوقت قلقان تمشي من هنا، قلقان يقللوا الدخل بتاعك، قلقان اللي انت تفقد الدخل ده. ليه؟ لان انت فندم مش مقتنع باللي انت بتقدمه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. مجتمع كبير 90% منه غير ممسك لدفاتر منتظمة. 90%، 90%، مش عايز اقول لك اكتر. انا بتكلم ايه؟ مش كحصة مالية من السوق، انا بتكلم كحصة عددية، وده اللي يهمنا. يعني المجتمع المحاسبي، الناس اللي بتهتم بالتقارير المالية، كل المنشآت بتاعت الاعمال، كل منشآت الاعمال مش هتعرف تاخد نفسها ولا تبني قرارات سليمة الا لما يبقى عندها قوائم مالية سليمة. حلو كده؟ احنا ليه كلنا متارجتين الشركات الانترناشونال؟ ليه كلنا متارجتين الشركات المساهمة الكبيرة البيروقراطية المنتظمة؟ هو انت ليه ما بتفكرش تخش في بيزنس في نصه او في اوله، او في بيزنس ضعيف، او في بيزنس يا اخي وتبقى شريك بمجهودك حتى، والبيزنس ده يكبر على ايدك؟ وضعك انهي هيبقى افضل؟ فلا 90% من منشآت الاعمال 90% متوسطة وصغيرة الحجم، وحساباتها غير منتظمة، وفي ظل الوضع والاقتصاد والتكنولوجيا اللي احنا بنعيشها دي، بقى مطلوب جدا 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 حتى المنشآت دي ان اصحابها يكونوا متحسسينها ومتحسسين الواقع بتاعها، هي بكام وبتجيب لنا كام. الناس دلوقتي ما بقتش بتهتم بالتخصص. بمجرد خلاص ما البيزنس يرن بيبقى عايز ينط يشوف غيره. خلاص، هو حتى في ناس بتزهق من مجالاتها وعايز ينوع المحفظة الاستثمارية بتاعته، فعايز يحوكم. فدول كتير، المجتمع ده كتير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الجرد اكاديميا ايه يا جماعة؟ انا عندي ايرادات، مصروفات، اصول، التزامات. مش دي كده شجرة الحسابات؟ تمام. جرد الايرادات، جرد المصروفات، جرد الاصول، اصول متداولة واصول ثابتة، جرد الالتزامات. ادي الجرد، ادي عملية الجرد اكاديميا. يلا نبدأ. هتبدأ بايه؟ هبدأ بالمصروفات. انا بتكلم هنا ايه؟ انا لسه عايز احكي معاك مهني. انت الشيت عندك شكله عامل ازاي اساسا؟ انت التقارير اللي موجودة عندك شكلها عامل ازاي؟ انت لما تيجي تراجع ولا تجرد، ايه اوراق الجرد واوراق المراجعة اللي بتبقى موجودة تحت ايديك؟ ايه المتاح؟ لكن اكاديميا عندنا ظهر اهو. ايه قيود الجرد؟ ايه قيود الاقفال؟ بترحل فين؟ بتقفل فين؟ ليه عملت ده كده؟ ليه ما عملتش ده كده؟ يا اخي اتمنى لك من ربنا انك تمارسها بالكامل وتبقى الدنيا كلها متاحة تحت ايديك. فتعالى اجرد لي المصروفات. بص يا فندم، والله موضوع جرد المصروفات عشان اشرحه في المطلق، فيعني انا محتاج ان انا اتكلم في مستوى شاب في ثالثه اعدادي، مش محاسب. لان في محاسبين كتير ممكن يرد استنى، ده انا برفع استحقاق، استنى، ده انا بسدد على الاستحقاق، استنى، انا شغال نقدي، استنى، انا شغال، فانا لا، ده انا شغال سيستم، لا، ده انا شغال على شيت اكسل، ده انا عامل نظام، ده انا عامل. فتعالى يا فندم نتكلم على الجرد بمنتهى البساطه. جرد المصروفات رقم واحد، جرد المصروفات الاول وبعدين نتكلم مهني. جرد المصروفات يا فندم، ايه المصروف؟ اديني اي مصروف. ايه؟ اجور يا فندم، اجور. الاجور الشهريه 10000 جنيه، وده طبعا افتراض خيالي لان مفيش اجور مش ثابته، واحيانا واستحقاق وده ليه والاسبوع ده عدى وقصه. لا استنى، مش قصتي دي خالص دلوقتي، مش موضوعي. خلاص، افتراضا ان الاجر الشهري ثابت 10000 جنيه. خلاص، ما هو انا محتاج اسالك، انت بتسجل الاجر ده ازاي؟ يعني انا عايز افهم، هل انت بتصرف الاجور دي اسبوعيا؟ كل اسبوع بتصرف الاجور دي؟ طب القيد بتاع التسجيل بتاعك بتستحق الاول وبعد كده بتسدد عليه،
ولا انت بتسدد على الخزنه على طول، بتسدد على السيستم، ولا انت بتسدد ازاي؟ طبيعه. فبرضو انا هنا هخش في دوامه الناس كلها هتوه مني، لان كل واحد هيطبق موضوع الجرد حسب النظام اللي هو شغال عليه. ما هو انت شغال على ايه؟ حتى نظام المراجعه ذات نفسه، انا جاي اراجع القوائم بتاعت حضرتك، البلان بتاعت المراجعه وادوات المراجعه وخطه المراجعه كلها تختلف حسب النظام اللي انا جاي اراجعه، حسب اللي موجود تحت ايدي. فتعالى نفهم القانون بيقول ايه في الجرد، وبعد كده نشوف الواقع. انا هفترض معاك ان انا في العباطه خالص طاطا. جينا في اول اسبوع صرفنا 2000 جنيه، ايه دول يا ابني؟ اجور. هعتبر نفسي بص في القرن ال 18 وبسجل قيود ولسه غلبان. فرحت قلت لهم خدوا يا رجاله، ايه دول؟ قال لي دول مش عارف، احنا قلنا 100، احنا قلنا 10000، قال لك دول 3000 جنيه. ايه ده يا ابني؟ قال لك اجور للعمال. قمت انا جاي راجل غلبان، قمت كاتب 3000 جنيه من حساب اجور العمال، مصروف اجور العمال. خرجوا منين يا ابني؟ انا اسف والله، انا اسف على انظمه الرقابه الحاليه، الى حساب الخزنه. خلاص، الاثر النهائي للقيد. انا بتنوع الناس اللي بتبقى موجوده قدامك، وبتنوع الناس اللي بتكلمك، وبتنوع قدرات الاستيعابيه للناس، ما بقتش عارف تشرح انهي قيد. انا مش عارف انت مين، انت موجود فين، انت منشأتك ايه. فتعالى اكلمك بمنتهى البساطه في البدايه. انا راجل بسيط، لان مش طبيعي ان انا اقول قيد من حساب مصروف الاجور الى حساب الخزنه. مفيش حاجه اسمها كده. في حاجه اسمها انا هرفع استحقاق القيد، والخزنه بتسدد على الاستحقاق. ولو الخزنه سددت مباشر هنا يبقى في حاجه مش طبيعيه. في حاجه ازاي؟ لازم تكون في مسند انا بصرف عليه. اي مصروف بيتصرف على الهوا ده انا بلقطه، بقول ليه ده اتصرف على الهوا، ليه ده ملهوش استحقاق. ماشي، لكن انا بكلم حضرتك بمنتهى البساطه من حساب مصروف الاجور. هنقعد بص الناس تيكي بوكي تيكي تاك تاكا توكي تيكي تاك. من حساب مصروف اجور الى حساب الخزنه. بكام يا فندم؟ ب 3000 جنيه. في حد مش عارف القيد ده؟ مصروف اجور مدين، استخدام للاموال جه مدين. اوعى تكون القيد انت مفوته، ولا مش مهم القيد، ولا مش مهم ابقى اعرفه، ولا ببص عليه، ولا احنا في المنشأة ما بنعملش قيود. كل الكلام ده هيوديك في داهية لو الاساس ده مش موجود، لان ده المرجعية بتاعتي اللي انا بسند عليها اي حاجة، عشان اعرف انا خطأي فين ومشاكلي فين. ليه من حساب مصروف اجور؟ عشان المصروف مدين، استخدام للاموال زاد فضل مدين زي ما هو من حساب مصروف الاجور. ليه الى حساب الخزنه؟ انا اسف في اللفظ، عشان الخزنه اصل مدين، قال جه عكس طبيعته داين، فبقى القيد من حساب مصروف الاجور لحساب. هعتبر ان المنشأة هوا دلوقتي، مفيش غير القيد ده اللي انت سجلته. القيد ده عمال ماشي، يوم 2 في الشهر، 3 في الشهر، مفيش قيود تاني. 5 في الشهر، 7 في الشهر، 12 في الشهر، مفيش قيود تاني. بفترض معاك خيالا ان مفيش صفقات حصلت تاني ومفيش تسجيل تاني، والقيد وصل اخر الشهر، هيتقفل في الجي ال بتاعه. مصروف الاجور هيروح عندي مدينه اهو ب 3000، والخزنه داينه ب 3000. حلو كده؟ الايرادات والمصروفات حسابات مؤقته. الاصول والالتزامات حسابات دائمه. ايرادات مصروفات حسابات مؤقته. اصول التزامات حسابات دائمه. ستوب هنا وفكرني، عشان انا لو تهت منك تفكرني. ستوب هنا نقطه، هاخدك في حوار جانبي يا استاذي. انا لو جيت خلصت سنه 2025 وجيت بسالك، احنا متعودين ضمنيا انا وانت ان الفتره المحاسبيه اللي بنتكلم عنها سنه، انا وانت عارفين انها سنه. فانا لما اسالك الايرادات بكام واسالك الاصول بكام، سؤالين عبط هم خالص. الايرادات يابا بكام؟ الاصول بكام؟ حضرتك لما تديني رقم الايرادات ده هتديني رقم الايرادات
من ساعه ما فتحنا من 10 15 سنه لحد دلوقتي، ولا هتديني رقم الايرادات المتعلق ب 2025؟ انت عارف الاجابه، انا مش مستني اسمع. انت عارف الاجابه. طب يا فندم لما اقول لك اديني رقم الاصول، هتديني الاصول اللي عندنا من ساعه ما فتحنا، ولا هتديني الاصول اللي اشتريناها او استحوذنا عليها سنه 2025 بس؟ ما تردش، عشان انت راجل عاقل وراشد، وانا عارف ان حضرتك هتديني رصيد الاصول المجمع عندي من ساعه ما ابتديت لحد دلوقتي. ده حساب دايم. انما الايرادات ده حساب مؤقت، كل سنه تقفل، كل سنه تقفل، كل سنه تقفل. فهمت يعني ايه مؤقت ودايم؟ فهمت؟ مؤقت بتاع سنته بتاع فترته ومع السلامه واتقفل وما اسمعش سيرته تاني. حساب دايم مكمل معايا. ارجع معايا بقى للحته بتاعتنا. احنا كنا عاملين قيد كان بيقول لك من حساب مصروف الاجور الى حساب الخزنه. دي وصل اخر الشهر. مين في دول حساب مؤقت ومين في دول حساب دايم؟ قال لي يا استاذ. قلت له نعم. قال لي مصروف الاجور ده حساب مؤقت لانه مصروف. قلت له عظيم. بيحصل فيه ايه؟ قال لي بيتقفل. ما تثبتوا لنا الكاميرات واقعدوا عشان نطلع كلمتين عدلين. الله يبارك لك. ثبت واهدى وركز معايا. الله يبارك لك يا شيخ. ها؟ عشان نطلع كلمتين عدلين. قال لي ده يتقفل. ده ايه؟ يتقفل. في ناس كتير فاهمه الاقفال بس فاهماه مهني. فاهماه مهني. تعال هات مسنده. قال لي ده ايه؟ يتقفل. قلت له يتقفل يا استاذ في ايه؟ قال لي في الانكم ساموري، في قائمه الدخل. اوعى تكون مش فاهم كلامي يا اخويا يا حبيبي. ها؟ يترزع في قائمه الدخل المصروف، ما يعديش، ما يروحش الميزانيه. وعشان ينتهي اثره من الحسابات. علشان ايه؟ لا قولها في سرك كده. ينتهي اثره، ما يبقاش ليه وجود بعد كده الا لو نشأ جديد. فلازم زي ما كان مدين يجي داين، زي ما كان مصروف اجور يجي داين، يجي داين ويعبي في الانكم ساموري في قائمه الدخل. يبقى ده معنى الاقفال. الاقفال هي ان الحسابات المؤقته تعكس في الحساب المختص عشان تطلع لي رقم واحد، تتعصر في بعضها وتطلع رقم واحد. تطلع رقم واحد. هو ميزان المراجعه مش ايرادات مصروفات اصول التزامات؟ اعمل لي كده بس. ها؟ مش ايرادات ومصروفات واصول التزامات؟ هو مش ميزان المراجعه اجمالي الجانب المدين اللي هو المصروفات والاصول، واجمالي الجانب الداين اللي هو الايرادات والالتزامات؟ مش الاثنين متساويين؟ حلو كده. ها؟ هل انا لما اسحب من ميزان المراجعه المصروفات والايرادات الميزان هيوزن؟ رد عليا بسرعه كده. قول لي اه ولا. شاور لي كده. ها؟ لما اسحب الايرادات والمصروفات من ميزان المراجعه، لما اسحب الايرادات والمصروفات واسيب الاصول والالتزامات والحقوق، هل الميزان هيظبط؟ حاله واحده بس اللي الميزان يظبط فيها. عارفها؟ انت عارفها اكيد. ما تقولش انا عارف انك عارفها. كلكم عارفينها، كلكم عارفينها. حاله واحده بس اللي الميزان هيظبط فيها بعد ما اخلع دول. مين دول؟ امتى دي؟ لما يكون يا فندم نتيجه الاعمال زيرو، لما تكون الايرادات قد المصروفات، فانا شلت من الجانب الداين زي ما شلت من الجانب المدين، صح؟ فدول لما يروحوا على قائمه الدخل احط الايرادات تحتها المصروفات يديني صفر، صح؟ اعمل لي كده، يديني صفر. مش قد بعض، هما مش قد بعض. خدتهم اداني ايه؟ اداني صفر. اتقفلوا في بعض واداني صفر. فلما اروح على الميزانيه مفيش حد فيكم يظهر هنا. خلاص انتوا مع السلامه، انتوا اتقفلتوا دلوقتي خلاص في بعضيكم. كده الميزانيه مظبوطه قدامي. الجانب المدين هو الاصول بنوعيها، والجانب الدائن هو الالتزامات والحقوق. اتوزنت. انما لو سحبت الايرادات والمصروفات وكانت على سبيل المثال الايرادات اكبر من المصروفات او العكس، فالميزان اللي انا سبته مش هيتوزن. انا بتكلم خياطين. ها؟
انا بكلم ناس خياطه. فالميزان اللي انا سبته مش هيتوزن. طيب استنى، عايزين نوزنه، ما هو لازم يتوزن، ما هو كان موزون دلوقتي، انت لعبت فيه ليه؟ استنى. قمت ساحب الايرادات والمصروفات وجاي بره في الانكم ستيتمنت، قمت حاططهم في بعض. لو الجانب بتاع الايرادات اللي انا سحبته كان اكبر من الجانب بتاع المصروفات اللي انا سحبته، انا بكلم ناس خياطه. لو الجانب بتاع الايرادات اكبر من الجانب بتاع المصروفات اللي انا سحبته، فالميزان هنا يا فندم الداين وقع. ما تعمل لي كده، الداين وقع. الميزان الاساسي بتاعي الداين بتاعه وقع عن المدين. اللي فيه راس المال، الجانب اللي فيه راس المال وقع. قال لي بس استنى، اسحب الايرادات والمصروفات، اقفلهم في قائمه الدخل، اقفلهم في قائمه الدخل. فقفلتهم. فلما خدت الايرادات حطيت تحتها المصروفات، اداني نتيجه اعمال موجبه. قمت خدت نتيجه الاعمال الموجبه يا فندم كده، قمت رحت حطيتها فين؟ في الميزان، في الجانب الداين. فلقيته اوتوماتيكلي حصل له ايه؟ ظبط. انت بقى وانت عامل ميزان على وانت عامل ميزان مراجعه على السيستم اكسل شيت، مصمم نظام على اكسل شيت وحاطط فيه ميزان مراجعه، وبعديه حاطط قائمه دخل، وبعديه حاطط مركز مالي، ويا سلام بقى، وعامل نظام للادخال حلو كده على قدك انت، وعمال تقول من حساب الى حساب وتدخل الطرفين بتوع القيد، فتبص تلاقي القيد دب دب سمع في الجي ال بتاعه، دب دب سمع في ميزان المراجعه بتاعه، دب دب سمع في قائمه الدخل، سمع في الميزانيه. فتبص تلاقي دول طلعوا اوتوماتيكلي بالنسبه لك. فين بقى قائمه الدخل اللي فيها الايرادات والمصروفات؟ نتيجه الاعمال هتبص تلاقيها بص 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 دايناميك بقى، ما انت مصمم نظام محترم. دايناميك يعني ايه؟ يعني لما تيجي تفتح البيج اللي فيها، او لما تيجي البيج اللي فيها الانكم ستيتمنت، فتلاقي نتيجه الاعمال at the same time تفتح البيج اللي فيها الفاينانشال بوزيشن، فتلاقي ان الارباح المحتجزه او ارباح العام هي بيصفي ويرحل، بيصفي ويرحل، بيصفي ويرحل، او العكس، او يبقى نتيجه الاعمال خساره. بص يا استاذ، دي بمنتهى البساطه الوزنه، عشان ما نكبرهاش ونضخمها عليك. موضوع عبيط جدا، موضوع تافه جدا. موضوع الجرد ذات نفسه، موضوع الاقفال ذات نفسه موضوع تافه جدا. بس هي يا حبيب قلبي القصه مش هنا، القصه مش هنا خالص، القصه مش هنا مالص. هو الاجور اللي اتقفلت في قائمه الدخل دي هي دي الاجور؟ هي الايرادات دي هي دي الايرادات؟ هي دي المصروفات؟ هو ده الايجار؟ هي دي ده دي انت بتقول ايه؟ انت فندم مش مسؤوليتك تقفل، انت مسؤوليتك تتحقق. حق لو بتلمس قائمه دخل، لو بتحط صباعك على قائمه دخل، فانت مسؤوليتك مش نقل ارقام وترصيد، انت مسؤوليتك حق انك تكون مقتنع بصدق وموضوعيه وحياديه كل رقم من الارقام المكونه لقائمه الدخل، مهما كانت قائمه الدخل الصغيره. انت هنا فندم مبدع، انت هنا باشا، انت هنا مش موظف عادي. انت وحسب بقى تعقيد العمليات اللي وصلتك انك تقدم قائمه دخل فيها 4 ارقام بعد اذنك. ايراد المبيعات كام؟ تديني رقم واحد لا لبس فيه. تكلفه المبيعات كام؟ تديني رقم واحد لا لبس فيه. مجمل ربح البضاعه كام؟ تديني رقم واحد لا لبس فيه. المصروفات الاخرى كام؟ الايرادات الاخرى كام؟ نتيجه الاعمال. فاهم قائمه الدخل؟ لان انا اتفقت معاك قبل كده، قلت لك هي مش بالدوشه. هي ايه؟ هي مش بالدوشه. مش لما تكبر قائمه الدخل يبان ان انت راجل محترف. اديني قائمه دخل فيها 5 6 سطور، ولما اسالك على ديتيلز تبقى موجوده عندك الديتيلز. لو ما سالتكش على الديتيلز يبقى نجحت في الامتحان، يبقى اتوثق فيك. لو ما سالتكش على الديتيلز، لو وصلت لدرجه اللي انا، يبقى انت هتبقى هنا العمود الفقري بتاع المنشاه دي. لو تم اعتماد ال5 6 ارقام من لسانك انت ومن تقريرك انت، فانت تساب كل اللي تحتيك بما فيه تشغيل وترحيل وترصيد ومراجعه. خلاص انت هنا، انت وصلت هنا، انت وصلت ان بيتسمع منك رقم او رقمين او 3. انت سمعت ده احنا محتاجين نوصل هنا، محتاجين نوصل للمنطقه دي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.
فالخمس ست ارقام دول بقى حضرتك مقتنع تماما بصحتهم، بس اوعى تفتكرها سهله. خلاص، الموضوع مش بسيط. حتى لو خمس ست ارقام، الموضوع مش بسيط. الموضوع مش بسيط. وانا قلت لك ان ورقه فيها الانكم ستيتمنت ممكن يكون ثمنها 500 جنيه وممكن يكون ثمنها نص مليون جنيه، بدون مبالغه. بدون مبالغه. ليه ورقه زي دي يكون ثمنها كده؟ والله حسب تعقد النظام اللي قايم عليه العمليات اللي طلع منه التقرير ده. التقرير ده طلع اما اعمل لك قائمه دخل عن منشاه قابضه بتشتغل في 10 انشطه، ليها استثمارات في شركات شقيقه واستثمارات في شركات تبع. بكام ده؟ بكام ده عشان ده كله يتراجع؟ نظام اداري كامل ونظام مالي كامل ونظام محاسبي كامل. فبكام ده؟ اوكي؟ فهنا بقى تقدر تقول ان دي بفلوس. لما حضرتك تقسم عليها، لما حضرتك تكون عارف ان ده حق، انت يا راجل، انت وانت بتعمل قائمه دخل، لازم تكون بتتعامل معاها وكأن ليك حصه في الارباح. وكأن ليك حصه في الارباح. يا ترى هتتعامل ازاي مع قائمه دخل انت اللي بتطلعها وهيبقى ليك حصه فيها في الارباح؟ هتتعامل ازاي؟ يا ترى هتحاول تثبت حقك ازاي؟ هتحاول تثبت حقك ازاي؟ في حين اللي احنا عارفين ان ده لو واقع، انت ما ينفعش تقفل قائمه الدخل اللي منشاه انت شريك فيها. انا لازم، ما انا هنا هبقى متحيز، انا هنا مش هبقى حيادي. فلازم واحد يجي يطلع ناتج، بس انا اتابع الناتج ده. انا كراجل ليا حق اتابع الناتج ده واثبت حق. فترى وانت بتتعامل مع قائمه دخل هتثبت فيها حقك، هتعملها ازاي؟ هتتحقق من الايرادات ازاي؟ الخصومات ليه؟ مبيعات دي ليه؟ هي دي المبيعات فعلا؟ ولا اقل؟ طب واكتر؟ طب وحصل فيها خطأ قبل كده؟ كم مرة؟ ليه؟ مش المبيعات دي المفروض مظبوطة ولا ايه؟ الخصومات بتاعت المبيعات دي ليه؟ امتى؟ وحصلت ازاي؟ وايه اثباتاتها؟ وبناء على ايه؟ تكلفة البضاعة ايه مكوناتها؟ جت منين؟ عبارة عن ايه؟ اتراجع ازاي؟ وقفت فين المعلومات دي؟ عشان اعتمد عليها، اللي انا احطها واقسم عليها. انت حضرتك مطالب انك تمسك السماعة بتاعتك وتحطها على قائمة الدخل وتمشي على عنصر تتحسس الارقام اللي موجودة فيه. طب يا استاذ ما ترسم لي خطة مراجعة او خطة تقفيل او خطة جرد؟ والله ما اعرف يا شيخ. انا اعرف المنشأة بتاعتك، انا اعرف الوضع بتاعها، اجواءها ايه، ادواتها ايه، سيستمها ايه. كل واحد فارس موقعه، بس انت معاك الاساس اللي اتعلمته واللي تعرف تطبقه. طبق. وانا قلت لحضرتك مليون مرة قبل كده، انت الصح طالما ما ظهرش الاصح. انت الصح، ولو ظهر الاصح خير وبركة. ادينا اتعلمنا حتى لو من حد اقل مني وظيفيا، بس نجتهد. كل واحد يصمم نظامه. انا تقريبا تيل ناو انا نصحتك انك تمارس ونصحتك تصمم نظامك وتتحقق من قائمة الدخل، الورقة اللي انت هتطلعها. المبيعات دي فواتير مثبتة او ايا كانت طريقة تسجيل المبيعات. لو هتوصل لدرجة اللي انت تراجعهم فاتورة، عشان مش دوري. هو مش دورك، صحيح، هو مش دورك انك تراجع الفواتير. اوكي، في حد بيراجع الفواتير وانت بتاخد منه، انت واثق فيه؟ بص، يبقى انت قصرت في شغلك. ما هو انت لازم تكون واثق فيه، لان حضرتك هتاخد منه وتبني عليه. فانت ما تبنيليش على معلومات انت مش واثق فيها. طب ده يتطلب مني ايه؟ اني انزل اقوم بعملياته معاه واقتنع بيها واتاكد من تفكيره، منهجيه تفكيره والاليات اللي بيراجع بيها. فانت حضرتك تتعب شويه في الاول. اذا كنت محتاج حضرتك تسيطر، فانت محتاج تفهم كل المناطق عشان تبتدي انت تبقى مسؤول عن اخطاء مساعديك. خلاص،
انت الناس دي تيمك، تربيتك، اتعاملت معاهم بموضوعيه واتعلمت وعلمت واتعلمت واتعلمت لحد ما فهمت وبقيت بتثق ان انت تاخد منه التقارير. هتلعب بقى دلوقتي بالخبره. حضرتك دلوقتي هتبذل مجهود اقل عشان تقسم لي على قائمه الدخل. راجع فاتوره فاتوره. وبعد كده يا سيدي ابقى صمم نظام للمراجعه يسهل عليك عمليه التحقق من صحه مراجعه الفواتير. براحتك انت، النظام بتاعك انت. ها هل المصروف هو المصروف؟ هل الإيراد هو الإيراد؟ ده الجرد. جرد إيه هو؟ هل المصروف هو المصروف؟ هل الإيراد هو الإيراد؟ هل المصروف هو المصروف؟ هل الإيراد هو الإيراد؟ هل المصروف هو المصروف؟ هل الإيراد هو الإيراد؟ طب لما المصروف المديني اتقفل داين في قائمة الدخل وروح، الخزنة اللي كانت داينة ب 3000 راحت فين؟ الخزنة حساب دايم. فاحنا جبنا الرصيد بتاعه بتاع أول الفترة، كان مدين مثلا ب 10000 مثلا. بعدين اجي اقول بس ده جه داين بكام؟ ب3. اذا بص، اخترق ال3 وعدى ب7، راح على قائمة المركز المالي ب7. فده معنى كلمة حسابات ايه؟ دائمة. الخزنة بتعدي والبنك بيعدي والمدينون والعملاء والمخزون بيعدي، كل دي أرصدة بتعدي. الاستثمارات بتعدي والعقارات والسيارات والمطارات وراس المال والأرباح المحتجزة والقروض والدائنون وأوراق الدفع، كل دي إيه؟ حسابات دائمة بتعدي. إنما الحسابات بتاعت الإيرادات والمصروفات هوبا ستوب، يلا هنا اقعد، اقفلوا نفسكم، طلعوا لي رقم نتيجة الأعمال أرميه في قائمة المركز المالي. أوكي. طيب هرجع بيك خطوتين لورا وهقول لحضرتك ان تم سداد مصروف الاجور ابو 3000 جنيه ده 3 مرات اثناء الشهر بنفس الطريقه من الخزنه مباشره. احنا ناس غلابه. المحاسب هو امين الخزنه، فلما بيدفع ال 3000 فبيكتب الى حساب الخزنه من حساب مصروف اجور. سجله كم مره؟ شاور لي كده. كم مره؟ 3. اوكي. 3 3000 3000 3000 9000. فالمصروف عمال يعبي مدين يا اخواتي. جه مدين ب3، وبعدين جه مدين ب3، يبقى اصبح مدين ب6، وبعد كده جه مدين ب3، يعني اصبح مدين ب9. جه الشهر خلص وهو مدين ب9. فانت حضرتك قبل ما تقفله ب9 في قائمة الدخل محتاج تسأل هي الاستحقاقات ايه؟ هو مصروف الاجور بتاع الشهر كما يجب ان يكون ايه؟ هو المفروض يكون كام؟ فقالوا لي 10. قلت لهم بس عندك استنى، يبقى لازم مصروف الأجور ده يزيد ب1000. انتوا معايا؟ كل ثانية، كل نص دقيقة اعملوا لي كده، معلش الله يرضى عليك. بص جت غلط دي عطا، الله يبارك لك، الله يرضى. اعملوا اي لا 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 انت قافل الكاميرا وبترفع ايدك. بعيدة. ماشي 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 ماشي. الله يرضى عليك يا شيخ، الله يرضى عليك. لا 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 لا، استنى يا عم، الله يبارك لك. استنى يا راجل، استنى يا عم، الله يرضيك. نزل ايدك، نزل ايدك، نزل ايدك. سجلته من حساب الاجور ب 3000، واللي بعديها من حساب الاجور ب 3000، واللي بعديها من حساب الاجور ب 3000. ده المصروف في نهايه الشهر واقف مدين ب9. اعمل ايه يا ريس؟ قلت له استنى يا ابني، يا لوهات، يا تيجوا عقودات، يا اتش ار، يا شؤون الموظفين، يا ناس، يا بتوع العمال والمستاجرين، انتوا الاجور المفروض تكون، قال لي حوافز وضوابط واستقطاعات دي دلوقتي ب 10000. يعني الاجر اللي المفروض يتحمل على قائمه الدخل ب 10000، وانا ثابت الاجر مدين بكام؟ ب9. انا بكلمك اكاديمي، بحس بملل شديد وانا بتكلم اكاديمي، فبحاول ابردها عليك. فلقيتها ب9، فقلت له هذا المصروف يجب ان يزيد ب1000 جنيه. المصروف يثبت بغض النظر عن سداده. قال لي يعني هتعمل ايه؟ قلت له هاجي في اخر الشهر وانا بقفل واقول له 1000 جنيه من حساب مصروف الاجور. انا بعيط عشان عايز اشرحها بطريقه ناس عندها سيستم. بس لما اقول لك ما انت عندك سيستم انت بتعمل ايه؟ هقول لك
بس على هو عشان بس نفهم الصوره. فقمت قايل له 1000 جنيه من حساب ايه؟ مصروف الاجور. وقعدت اتفرج عليه بقى، هتكتب الى حساب ايه بقى؟ ها؟ رحت قلت له الى حساب اجور مستحقه. ها كده يا فندم مصروف الاجور اتثبت 3 مرات مدين ب3، واتثبت مره مدين ب1000، يبقى رصيده مدين ب10. فلما اجي اقفله واريحه اخر الشهر ينزل مستقنيص في القالب بتاعه. وده اساسا اللي كنا المفروض نعمله. احنا كنا المفروض نحضر القوالب قبل ما نستقبل المصروف. انا كنت المفروض ارفع قيد استحقاق الاجور وابني القالب بتاعه عشان استقبل عليه المصروف، عشان يوم ما المصروف يبظ فوق الاجور المستحقه دي ابقى اشوف هو ايه اللي حصل. فانت الاجور المستحقه دي وقيد الاستحقاق ده قبل ما تدفعه بذمتك يا شيخ، قبل ما تدفعه ما عرفتوش بساعه؟ طب بنص ساعه؟ طب بنص دقيقه؟ عشان ترفع لي قيد استحقاق الاجور اللي بتاع الخزنه هيسدد عليه في نظام رقابه محترم دنيا مظبوطه؟ لا يا فندم، ما عملناش كده، سددنا على الخزنه. ماشي. فانا هاجي الاقي الجي ال بتاع مصروف الاجور كده مدين ب10، فانا هقول له تعالى بقى الى حساب مصروف الاجور. ادي بيتقفل المحترم، المحترم بيتقفل. بنقول الى حساب مصروف الاجور ب10 من حساب الانكم ساموري، ملخص الدخل. كده ده اتقفل المصروف ده كده، عارف كده اتقفل، قام رايح مكانه في قائمه الدخل، مش هشوفه معايا في المركز المالي. مين بقى اللي ما اتقفلش يا اخواتي؟ الحساب الجديد اللي ظهر معايا بتاع الاجور المستحقه ده. الحساب ده فضل داين زي ما هو. ده بيتقفل ده يا ريس ولا ايه؟ قال لي لا يا استاذ، ده حساب دايم. يبقى ده فندم هيكمل معايا. طب ده مدين ولا ده داين؟ مصروفات مستحقه، اجور مستحقه. يبقى ده فندم هيروح في الالتزامات. ده دين عليا، ده دين عليا. انا خرجت من الشهر وكان لسه عليا 1000 جنيه للاجور. العمليه اللي احنا عملناها دي عملناها يا فندم عشان نظبط زوايا، عشان السنه دي اتدفع فيها 9، بس المفروض تتحمل ب10. لان انا لو ما اخدتش ال1000 دي في اعتباري هبقى عملت نتيجه الاعمال اكبر من قيمتها ب1000 جنيه. ال1000 دي مش بتاعتك انت، ال1000 دي مش بتاعتك. مش معنى ان انا هدفعها الشهر اللي جاي او الفتره اللي جايه اللي انا احملها الفتره اللي جايه. فعملنا ضبط زوايا. استقروا بقى يا جماعه، الله يرضيكم استقروا. وسكننا المصروف. ورحت قلت له الله طب ال1000 الباقيه؟ قلت له لا، تبقى التزام عليا تروح الميزانيه، زيها زي الدائنون، زيها زي اوراق الدفع، التزامات عليا هدفعها خلال الشهر اللي جاي او خلال الفتره اللي جايه. هيك بقى تبقى موجوده فين دي؟ وانا بشجرها في الحسابات، اشجرها في ارصده دائنه اخرى، اشجرها في الالتزامات المتداوله، اشجرها في ما تشجرها زي ما تشجرها، خلاص هي التزامات. موضوع بقى الفرق ما بين تحطها ارصده ولا تحطها، ده موضوع بالاحساس. موضوع تحطها بقى قصيره الاجل ولا طويله الاجل، ده موضوع بالترباس. الترباس هيقفل امتى؟ الشهر بتاعك هيقفل امتى؟ وانت الفتره بتاعتك اللي انت بتعد عنها التقارير المفروض ده تنزله فين؟ فطبيعي دي هتنزل قصيره الاجل. كله خد حقه. كده انا ضمنت ان مصروف الاجور 10000 كما يجب ان يكون. ها؟ وكالعاده زي بقيه المصروفات المفروض ده هيحصل. فانا مصروف الاجور ده يا حبايبي، ها، لو كنا بنسدد على الخزنه برضو، وكان مصروف الاجور ده يا جماعه الخير اتعمل 4 مرات على مدار الشهر. في حد عنده فاتح صوت يا جماعه؟ يقفله الله يبارك لكم. اقفل يا مستر عز الدين، الله يرضى عليك. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. 4 مرات، الله يرضى عليك يا عطا. 4 مرات يا ريس، 4 مرات يا ريس. يعني سجلوا من حساب مصروف الأجور إلى حساب الخزنة، من حساب مصروف الأجور إلى حساب الخزنة، من حساب مصروف الأجور إلى حساب الخزنة. كم مرة؟ 4 مرات. يا عبدو أحمد، هل أنت كده تبقى عارف مصروف الأجور هيبقى مدين بكام في آخر الشهر؟ انطق. أنت يا ابني بتضيع منك ثروة قومية. بقول 10000. ما هي غلط. ما أنا بقول لك سجلوا ال3000 دي مدينة 4 مرات. يبقى بكام يا فندم؟ سجلوه كده مدين كام مرة؟ 4 وصل 1000. 4.
انت عارف 4 دي زمان انا كنت برد عليها ايه؟ مش هينفع ارد عليها كده دلوقتي. 4 في 3 ادانا 12000. انت معايا ولا مش معايا؟ معايا؟ 12000. فاحنا جينا اخر الشهر لقينا مصروف الاجور مدين بكام يا اخواتي؟ ب 12. معلش يا جماعه انا بعلم ناس صغننه. المصروف ابو مدين ده اللي ب 12000 كان هيتقفل داين في قائمه الدخل، كان هيروح على قائمه الدخل من ضمن المصروفات اجور ب 12000. بس انا لحقته عشان انا راجل عندي ضمير ويجب ان اتحقق من كل ايتم من الكومبوننتس بتاعه الانكم ستيتمنت. فقلت له خد يا كابتن انت المصروف الاجور المفروض يكون بكام؟ قال لي لا ده المفروض يكون ب10. قلت له يبقى المصروف ده مسجل باكبر من قيمته. قال لي حصل. قلت له يبقى احنا المفروض الشهر ده نقلله ب2000. قال لي حصل. فاكر بقى لما كنت بقول لك اي بند يقابلنا في المحاسبه هو يا اصول يا خصوم يا ايرادات يا مصروفات؟ فاكر؟ قول لي فاكر. يا اصول يا خصوم يا ايرادات يا مصروفات. والاصول والمصروفات مدينه، والخصوم والايرادات داينه، والبند يزيد يجي على طبيعته والبند يقل يجي عكس طبيعته. انا عارف ان انتوا ساعتها كان نفسكم تسالوني سؤال بس ما سالتهوش. هو المصروف ده يا اخويا يقل ازاي؟ ها؟ هو الايراد ده يا اخويا يقل ازاي؟ طب مصروف وبيزيد ماشي، طب ايراد وبيزيد ماشي، انما ايراد وبيقل مصروف وبيقل مش فاهمها دي. هنا قل في الجرد. احنا محملينه على المصروف ب 12000 والمصروف المفروض يكون ب10، فانا لازم اقلله ب2000. فانا هقول له تعالى يا مصروف كده الى حساب مصروف اجور ب2000. شفت جداين ازاي؟ ها؟ من حساب اجور مقدمه. هي يعني احنا خرجنا الشهر ده لو فصلت العمال استرد 2000 اتدفعوا عن ايام لسه جايه وداخله عليا. انت معايا يا عينيا؟ انت معايا؟ فده فلوس ليا. فانا لما ادخل الميزانيه هحطها في الاصول، ارصده مدينه اخرى، اصول متداوله، دي فلوس ليا يا فندم. هيك يا فندم في حتتين كده بيظهروا في الميزانيه نتيجه جرد الايرادات والمصروفات. اذرز، ارصده مدينه اخرى وارصده دائنه اخرى. الارصده المدينه الاخرى بيبقى فيها اي مصروف مقدم. اي مصروف ايه؟ مقدم. دافعينه ايه؟ مقدم. دافعينه مقدم ده ما احنا لما قط الفتره المحاسبيه سحبناه منها وقلنا لا دي فلوسنا لسه ده اصلي ليا. واي ايراد مستحق يا جماعه، واي ايراد ايه؟ مستحقه، يبقى دي يا جماعه مستحقاتي بره بخلاف التشغيل العادي. طب هو ايه بقى؟ انا احطهم في الاصول المتداوله؟ يا عم حطهم زي ما تحطهم براحتك لو الموضوع مش مؤثر معاك. لكن احنا دايما بنسيب الباكج بتاعت الاصول قصيره الاجل للتشغيل، للخزنه، البنك، الحسابات المتعلقه بالتشغيل. ودي الحسابات اللي انا براقب فيها الاستحقاقات والمقدمات عشان اوزن بيها قائمه الدخل بتاعتي وابقى اشوف اثر نتيجه الاعمال اثر ازاي على المركز المالي. فبيظهر اذرز او ارصده مدينه اخرى، ودي عباره عن اي مصروف مقدم، اي فلوس انا دافعها مقدم قصقصتها بقى من اللي انت دفعته. ها؟ اقول لك حاجه بس قبل ما نكمل الكلام هنا. كانوا ممكن ال 12000 دول انا هغمض عيني واقولها مره واحده وتكالي على الله. والله هغمض عيني واقولهم مره واحده. قال لحضرتك ايه؟ ممكن ال 12000 دول نكون دفعناهم يوم واحد في الشهر. لما دفعناهم المحاسب قام مسجلهم 12000 من حساب اجور مقدمه. من حيث ساعتها قال لك انا ما دخلتش، انا اكلت ايه عشان اشرب عليه؟ فمسجله اجور مقدمه. قال لك عشان لو قطعنا العلاقه النهارده دي فلوس مقدمه، دي فلوس دفع، فهسجل 12000 من حساب اجور مقدمه 12000 الى حساب الخزنه. سجلهم كده الراجل، ما سجلهمش اجور. انا لسه مغمض عيني وجينا لاخر الشهر فاحنا بنجرد. يا اساتذه يا محترمين، هو الاجور كما يجب ان تكون المفروض تكون بكام؟ قالوا لي بكام؟ ما تسمعني كده. المفروض ب10 وهي مسجله ب12. ب10 صح. بس هي رقم واحد المفروض تكون بكام؟ المفروض تكون ب10. خلاص؟ ب10. طب هي مثبته بكام؟ 12. لا ب10.
الحلقه الثانيه دي متسجله ب 10 عادي، لان الحساب التاني دوت اجور مقدمه مالناش على الاجور. مصروف اصلا يا مثبته مصروف. احنا ما اثبتناهاش اساسا. هي لسه غير مثبته اصلا. انا فتحت عيني يا جماعه، انا فتحت عيني. احنا ما اثبتناهاش اساسا، فانا لسه هثبتها. فهثبتها، فهقول له من حساب مصروف الاجور ب10 الى حساب الاجور المقدمه. يبقى ده اصل وانا خفضته اكسبنسد. انا كنت دافع 12 مقدم، 2000 مش ب 10. انا كنت دافع 12 مقدم واكسبنسد منه 10 واكسبنسد منه 10. فقمت قايل من حساب مصروف الاجور ب10 الى حساب الاجور المقدمه ب10. واجي اقول لحضرتك بقى دلوقتي في نهايه الشهر ايه الاثر النهائي؟ ان في مصروف اجور اتولد في نهايه الشهر ب10 وهيتقفل في نهايه الشهر ب10 في الانكم ساموري وهيروح قائمه الدخل ب10. وكان في عندي حساب دايم اسمه مصروف اجور مقدمه كان ب12,000، انا جيت في اخر الشهر وخفضته ب10. فستيل مدين 2000 ب 2000. انا ما اثبتش ال 2000 في اي قيد. انا اثبتت ال10 مصروف، فال 2000 كملوا معايا مصروف مقدم، فلوس ليا احسها وانت واقف في نهايه السنه. الفلوس اللي ليك بره، المقدمات اللي ليك بره، فلوسي فين؟ امسكهم كده. انا ليا عند الاجور 2000، عند الايجار دافع له تامين ودافع له مش عارف ايه 70,000 و100,000. انا ليا ايرادات مستحقه، كنت مأجر المحل اللي على الناصيه اللي تبع المنشاه والواد ما جابش الايجار، مستحق ايراد مستحق. حس فلوسك اللي بره، صدقها. ليا ايه بره؟ ليا ايه جوه؟ وعندي اذرز برضو في الالتزامات، ودي عباره عن اي مصروف مستحق واي ايراد مقدم. اي مصروف مستحق واي ايراد مقدم. امتى اسجل الايراد ايراد مقدم؟ لما اكون استلمت الفلوس ولسه ما قدمتش الخدمه. صح يا جماعه؟ ها؟ استلمت الفلوس وما قدمتش الخدمه، فاستل لحد دلوقتي الفلوس دي دين عليا. انت ازاي اعترفت بيها كايراد؟ انت ازاي اعترفت بيها؟ لسه حالا في مناقشه مع شركه بتاعت سوشيال ميديا، شركه تسويق، فهو بياخد بالباكج مثلا سي 10,000 ريال، هيعمل له 20 فيديو ميديا برودكشن. اوكي، هياخد منه 10,000 ريال مقدم. الديل ايه؟ هعمل لك 20 فيديو يخلصوا في شهر، يخلصوا في شهرين من غير حلفان. وانا جاي في العربيه دلوقتي، الراجل صاحب المنشاه بيتحدث معي وبيقول لي بعد اذنك وانت بتقفل حط لي الايراد اللي اتحصل الشهر ده في قائمه الدخل كايراد، اعترف بيه كايراد. قلت له تمام، هبقى اعمل لك الورقه دي بعد ما اخلص التقارير. قال لي لا انا عايز دي التقارير. قلت له لا مالكش دعوه بالتقارير. قال لي طب انت هتعترف بالايراد ازاي؟ قلت له يا فندم انت خدت 10,000 نظير 20 فيديو، الشهر خلص عملت منهم كام فيديو؟ قال لي ولا حاجه. قلت له مش هعترف بحاجه. لو تم فسخ التعاقد بينك وبين العميل ال10,000 هترجع له، انت ما قدمتلوش ولا حاجه. قال لي طب افرض انا قدمت 3 أو 4 فيديوهات. قلت له هشتغل بقى معاك مستويات اتمام. هفترض ان انت لو قدمت له 10 فيديوهات يبقى هنعترف بايراد 5,000 ريال، انما ال5 التانيين سمعني كده بقى اسمهم ايه؟ هيبقى اسمهم ايه يا جماعه؟ هيبقى اسمهم ايه يا جماعه؟ هيبقى اسمهم ايراد مقدم. وهي ادفانسز يا جماعه، وتبقى التزام عليا. عايز نظفها عشان تعطي كل ذي حق حقه. نظفها عشان تقتنع فعلا ان دي ايرادات الشهر ده ودي مصروفات الشهر ده. مين فيهم طبيعي؟ مين فيهم مش طبيعي؟ فين الاوزان النسبيه بتاعتهم؟ مش تضخم وتخفض على مزاجك. المعايير قوانين مش لمجرد انها تطلع لي ارقام مظبوطه، لا، ارقام اعتماديه اعتمد عليها في اتجاهات مختلفه، تنبؤات، توقعات، تحليلات، فلازم الرقم يسكن مكانه. فده فلوس عليا يا فندم، دي فلوس عليا.
طب امتى تعترف بيهم؟ هقول لك انا اهو. امتى تعترف بال 10000 جنيه كلهم، ال 10000 ريال مثلا كلهم كايراد؟ لو التعاقد غير قابل للالغاء. اوكي ماشي، وانت مديني شروط، انا هقرا التعاقد. مش انا عندي يا جماعه معيار كامل اسمه revenue from contracts with customers؟ عارفينه المعيار الخطير ده؟ revenue from contracts with customers، الايرادات من التعاقدات مع العملاء. ايه الستبس اللي احنا بنمشي عليها عشان اقدر اعترف بالايراد ده في قائمه الدخل؟ ده مهم جدا يا جماعه. عندي فيديو هبقى ابعته لكم، وزمان وانا صغير كنت بحلم ابقى كبير، شرحت المعيار ده، يمكن بطريقه تضحك عليها شويه عشان كنت لسه صغنن، بس هتفهمه. هو معيار مهم جدا جدا، هو موجود على الصفحه على فكره، وفي ناس كتير. افرز 15. ايوه هو ده اللي قاله، هو ده. فهتشوفوه حلو. امتى اعترف بالايراد؟ فانت قانون تقول اعترف مستوى اتمام، انا قدمت قد ايه واحط قد ايه. لكن عارف، والله عارف، انا هقول لك سر بكتير. هو انت وانت بتعمل قائمة الدخل بتاعت الشهر عاوز تتحسس قدرة المنشأة على الإنتاج؟ شوف فلسفة المحاسبة من خلال قائمة الدخل اللي انت بتعملها دي. مش دي اسمها قائمة نتائج الأعمال؟ صح يا جماعة؟ نتائج الأعمال عن الفترة إياها، صح يا جماعة؟ صح. انت بقى عايز تتحسس أنهي نتيجة؟ مش أكيد النتيجة اللي انت فاتح مخصوص عشانها؟ صح؟ صح؟ ها؟ ده الشوط الاساسي. فهل انت عايز تقيس قدرتك على الانتاج ولا عايز تقيس قدرتك على التحصيل؟ بقى ما تجاوبش. انت من خلال قائمة الدخل دي عايز تتحسس في الشهر ده انت انتجت بكام ولا مجرد انت لميت كام؟ انتجت بكام؟ خلاص تمام يا معتز، الله يرضى عليك. ما في اسئله بديهيه يا معتز، ما انا ماشي. الله يرضى عليك. يعني اخويا وعز جلاله الله يا شيخ، الله يرضيك خالص والله، الله يبارك لك يا اخي والله. الله ما تقفلش بقى، خلاص عشان تفضل خليك انت معايا طالما مركز كده، تصحصحني. هقول لك حاجه خطيره، ها؟ دي معاييري والله يا جماعه. انا ما اعرفش هل هو اللي انا هقوله ده هو ده موجود له قانون موجود في المعايير، مش فاكر. انا اخر مره اطلعت على المعايير كانت سنه 2017، يعني ما قريتش المعايير تاني من ساعتها. ما اتعاملتش مع منشآت محتاجه ان انا اتعامل بالمعايير. لكن من ساعه ما قريتها، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سوري. حتى لو الستبس كلها بتاعت الاعتراف بالايراد موجوده مثلا، او على الاقل انا عارف ان الفلوس دي غير مسترده، يعني انا خلاص عارف ان ال 10000 ريال دول غير مستردين وخلاص مش هيرجع منهم حاجه. انا برضو هعمل قائمه الدخل بنسبه الاتمام، مش هعترف بالجزء اللي انا ما نفذتوش. ليه؟ انت كده هتحصله. بس انا لو انا مثلا انتجت 70% من الانتاجيه اللي مطلوبه مني مقابل الكونتراكت ده، فانا هعترف بكام من ال10؟ ب7000، صح كده؟ طب لو انا اعترفت بال10 كلهم، انا هنا بأقر للفتره التاليه، بقول لها كده انا هظلمك، انت هتتعبي وتجتهدي في استكمال للعقد وهتتكبدي نفقات ومصروفات، مش هحط لك قصادها ايراد مباشر. المصروفات اللي هيتم تكبدها الفتره اللي جايه، اللي تخص ايراد احنا اثبتناه الفتره دي، المصروف ده هيحمل على ايراد الفتره اللي جايه اللي هيتحقق الفتره اللي جايه. فده هيبقى ظلم للفترات. ولو حضرتك فهمت حته ظلم الفترات دي وما خدتهاش بمحمل السذاجه وانها عادي يعني،
فترات ايه وبتاع ايه، احنا كده كده شركه واحده ومنشاه واحده، مش فارق اللي صب هنا ما صبش هنا. مفيش نمو للمنشاه دي، مفيش ترندز، مفيش دراسه، مفيش دراسه للاتجاهات ومفيش دراسه للارقام. لو انت خليت فتره محاسبيه تتمصلح على حساب فتره محاسبيه تانية، وما تحرتش الدقه اللي انت تحق لكل فتره حقها في ايراداتها ومصروفاتها. ده جرد الايرادات والمصروفات. الفيديوز اللي مع حضرتك مفصصه الموضوع اكاديميا، وبتفهمك كويس جدا ان المصروف يثبت بغض النظر عن سداده، وان الايراد يثبت بغض النظر عن تحصيله، وان نتيجه جرد الايرادات والمصروفات ممكن تسفر عن وجود يا مصروف مقدم يا مصروف مستحق، يا ايراد مقدم يا ايراد مستحق، يا مصروف مقدم اصل، يا مصروف مستحق التزام، يا ايراد مقدم ناس دافعه لي ايراد مقدم يبقى التزام، يا ايراد ليا عند ناس بره مستحق فده يبقى اصل. احنا في نهايه الفتره الماليه قاعدين يا جماعه بنلملم نفسنا، بنلملم نفسنا عشان نحسب وضعنا المالي وبدقه شكله عامل ازاي، بنلملم نفسنا عشان نشوف في الفعل ايه اللي لينا بره وايه اللي علينا بره. حضرتك هتقولي لا اصل ده مش بره ده جوه. هقول لحضرتك ما انت حضرتك ده لو انت ليك مصروفات مقدمه حتى لو كانت اجور مقدمه فده معناه استفاده خلال فترات جايه انت مش هتدفع خلالها فلوس، فعشان احط في اعتباري ان ده هيبقى قصاده ايراد، فلازم فعلا تتحسس المنطقه بتاعت جرد الايرادات والمصروفات وتعطي كل ذي حق حقه. انما بقى يا فندم هتكلم على الهاي ليفل بقى، يعني مصروف زي مصروف الاجور او المرتبات، المفروض لو انا في سيستم والسيستم فيه مديول للاتش ار، والمفروض ان كل الاساسي والمؤثرات بتاعت الراتب وكل حاجه ليها علاقه بالراتب موجوده، والبصمه مربوطه، والخصومات مظبوطه، والزيادات والعلاوات محطوطه، فالمديول بتاع الاتش ار هيطلع لي القيد اوتوماتيكلي. هنا مش هدفع عشوائي بقى، السلام عليكم انا عايز ادفع الاجور، هنا هيظهر لي الارم في السيستم المحترم المحكم بيقول لي ان طلع قيد الاستحقاق بتاع المرتبات اهو، طلع. ايا كان بقى انا ما اعرفش طريقه سداد المرتبات دي ازاي، بتنزل لحضرتك على حسابك، بتصرفها من الخزنه، بتاخدها في جيبك، بتتحول لك انستا باي، لكن النظام اهو ان في قيد اتولد اسمه قيد استحقاق المرتبات. لو انا عندي نظام محترم وكل المؤثرات والبصمه مربوطه لا تدخل. على فكره ما يكون في نظام محكم كده عظيم للاجر والمكافآت وشفاف، اذا هنا احنا بنضمن عدم او بنضمن حياديه قرارات المتعلقه بالخصم والزيادات والعلاوات. والسياسه الشفافه دي في منشاه ده مؤثر جامد من مؤثرات رفع الروح المعنويه بتاعت الموظفين ذات نفسهم، ان هو عارف كويس قوي هو هيعمل ايه عشان يزيد، ولو عمل ايه هيقل. ما يبقاش انا سايب الموضوع لموظف زيه بيتحكم فيه وبيتحكم في خصوماته وبيتحكم في زياداته، والبني ادم مهما التزم بالحياديه متحيز، فانا ممكن ازود ده وممكن انقص ده. فلما يبقى الموضوع نظام معلن معروف انا بزيد امتى انا بقل امتى، ايه الرؤيه الكامله للكومبنسيشن، خطه التعويضات وخطه الراتب وانا بزيد ازاي، ده حافز مهم. اصل فعليا انا يمكن بتكلم مع موظفين النهارده بقول لهم يا جماعه احنا عاوزين ننظم الدنيا عشان نحط بهزار، عشان ابدا اشوف يعني ايه الكي بي ايز اللي ممكن ازود بيها المرتبات، ايه الحاجات اللي انا اقدر اقيس عليها الانتاجيه. فعايزين نظبط الدنيا كده عشان يبقى في نظام مستقر نقدر بعد كده ايه نعمل ده. فالموظف لما يحس بالامان هنا في المنطقه دي وانها منطقه رؤيه واضحه فده بيحصل في اتش ار، في قسم مستقل مسؤول عن كل حاجه، بيترفع بينزل رفع قيد الاستحقاق، هوبا دخلنا سددنا. هنا يا فندم احنا بنسدد على الايه؟ على القالب. هنا احنا بنسدد على قالب اللي هو القيد ذات نفسه اللي اترفع. فاحنا هنا يا فندم لما نيجي نسدد انا هطلع من الخزنه او هطلع من البنك، حولت الاجور والمرتبات حولتها لكل واحد على حسابه، يلا حولتها لكل واحد على حسابه. ايه القيود اللي هتحصل؟ والله انا وانا بسجل القيود بتاعه البنك فساعتها انا هقول يا فندم الى حساب البنك من حساب
الاجور المستحقه. بس انا مش هعمل القيد ده. لو انا بسجل في سيستم فانا هسجل بس التسديدات دي على حساب الاجور المستحقه، والقيد هيتعمل في الخلفيه وهيتقفل في الخلفيه وهيترحل على قائمه الدخل في الخلفيه، ولو في استحقاقات او مقدمات هتترحل على قائمه المركز المالي في الخلفيه. كل ده واحنا سايبين ايدينا. بس لو الكلام ده ماشي هتبقى برضو انا بحاول اخليك تتحسس حته. لو دخلت على منشاه متنظمه مفيش ادوار مهاريه لو متنظمه قوي كده. فانا احب العب لا في اللي لسه ما اتحوكمتش، في اللي لسه ما اتنظمتش. انت اتنظمت وفهمتها على ايدك وفهمت ايه القيود اللي بتتعمل في الخلفيه على ايدك. الموضوع بسيط يا جماعه. بص يا جماعه، الموضوع بسيط. عشان تبقى محترف مراجعه، عشان تبقى محترف جرد، الموضوع بسيط. الموضوع بسيط بس مش قصير. الموضوع بسيط بس مش في فتره وجيزه. الموضوع ممكن ياخد منك سنه مراجعه، سنتين مراجعه، 3 سنين مراجعه. بس اهم حاجه ان انا اكون بتحرك فيه وباخد خطوات. انا بقفل بايدي وبحاول ازاي اصدق الارقام بتاعتي اللي انا استخدم كل الادوات اللي تحت ايدك. اطلع بره السيستم، ارجع راجع فواتيرك، ارجع اعمل مصادقاتك مع العملاء، ارجع راجع اقرارات الضريبه، ارجع راجع كل ادله الاثبات اللي ممكن تسبورت معاك على الرقم اللي انت هتحلف عليه وهتقسم عليه. ده جرد الايرادات والمصروفات. انا هاخد بريك وهرجع اكمل جرد الاصول الثابته وجرد الاصول المتداوله، وربنا يكرمنا ان شاء الله ونفضل بنفس الطاقه لحد ما نخلص. اتمنى الناس يعني ترجع اكثر استعدادا. خد لك شفطتين قهوه كده ولا حاجه عشان تساعدونا نكمل نخلص الجرد النهارده على خير. على ساعه ده بالظبط. ماشي يا فندم. نشكركم لحسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله.